نتيجة بقى جنوب مصر مصر شفافة النتيجة اللي بنخرج فيها. Thank you. Shalwa Sharif! Shalwa Sharif! Shalwa Sharif! بيدات للملوك خابت محتوفها تقريبا الجوازة جايبا مش تحواز كون جراشي أو تخبروا خيالات إظهارتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صباح دبختنفا ودبتخارج وأمان ومشرق.